Coucou بنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل ملاح وبصحه جيدة. اليوم في فيديو جديد. قبل ما نبداو هاد la vidéo، ماذا بكم ديروا abonner la chaîne و j'aime la vidéo. اليوم جبت لكم تحلية رمضانيه خفيفة بزاف، خفيفة وما فيهاش يعني حاجات بزاف وتبرد على القلب. اول حاجة عندنا ياغورت اللي تحبوه، sinon هذا انا حبيت نختار هذا تاع الفريزه، وعندي الفريزه والبنان والبرتقال تشينا. حكمت هذوك الفريزه قطعتها petits morceaux، خلطت شوية لهنا مع هذاك الياغورت، ومن بعد حطيت في les verrines تاوعي. لهنا شغل هاد التحلية شغل رايحة في salade de fruits، شوية مقلشه اكثر، طريقه جديدة، فهمتوا؟ كيما شفتوا البنات، درت هذاك الياغورت في les verrines تاوعي. ولا هنا واش جبت؟ جبت هذاك شوية تاع البنان وشوية تاع التشينا والفريزه، خلطتهم كامل مع بعضياتهم كيما راكم تشوفوا. نخلطهم مع بعض. هذاك البنان قطعته petits morceaux، تشينا كيف كيف، والفريزه كيف كيف. بعد ما تخلطوهم، هذيك التشينا راح تطلق jus تاعها، راح نديرو فوق les verrines تاعنا هكذا، فوق هذاك الياغورت، voilà بهذا الشكل. من بعد البنات نجيب ال jus اللي حبيتو، يعني اللي تحبوه نتوما. انا حبيت jus تاع اناناس، حكمت هذا طازج وحطيت يعني كمية، يعني عينكم ميزانكم، شحال درتو les verrines ديروا هذاك jus كيما راكم تشوفوا. وزدت له ملعقة صغيرة باش نزيد نعزز هذيك الحلاوة تاع السكر، déjà ماشي كبيرة، يعني نص مغرف كيما شفتوا ونص مغرف تاع المايزينا. خلطتهم bien ومن بعد حطيتهم هكذا في كاسرونه. كي غلاو شوية هكذاك وهما سخونين، نحطهم على دوك les fruits تاوعي. علاش؟ باش دوك les fruits شغل شوية يذوبوا، فهمتوا؟ هذه هي هكذا بهذا الشكل حبيباتي. من بعد تحطوهم يبردوا. كي يبردوا مليح شدوا رواحهم، بالصحة والراحه. بزاف يجوا بنان، بزاف هايلين، surtout الا درتو هادو jus تاع الاناناس. هذه هي البنات، وصلنا لنهاية la vidéo. بقى لي غير نقول لكم خلوا j'aime، ما تنساوش. نتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله. bye bye، مع السلامة.